في فيديو النهاردة هنعمل شنطة بتصميم بسيط بحجم متوسط، عملية جدا وسهلة. هشتغل بخيط السلسلة، هنحتاج تقريبا 400 جرام وإبرة 5 ملي. نعمل عقدة البداية وستة سلسلة. من السلسلة التانية نشتغل 5 غرز حشو، ونرتفع بعرض 5 حشو في الحلقتين، 25 سطر. سلسلة ونشتغل 25 غرزة حشو على الجنب، غرزة واحدة عند كل سطر. وعلى سلاسل البداية دي هنشتغل 3 حشو في أول واحدة، و3 حشو في آخر واحدة، وبعدين 25 غرزة على الجنب التاني. وفوق السطر الأخير نشتغل 3 حشو في أول غرزة، و3 حشو في آخر غرزة. نفوت سلسلة البداية ونعمل سحب في أول غرزة حشو، نرتفع بحلقة الخيط بالشكل ده، ندخل بالإبرة في الحلقة الأمامية لنفس غرزة السحب، ونسحب الخيط ونعمل حشو وبعدها سلسلة، وده بمثابة أول غرزة في السطر. وفي نفس المكان نشتغل عمود ونص عمود، التلات غرز في نفس المكان. نفوت غرزتين، وفي التالتة نعمل نص عمود وعمود ونص عمود.
ونكرر، نفوت غرزتين وفي التالتة نشتغل نص عمود وعمود ونص عمود. ونكمل بنفس الطريقة. ونقفل الدورة بسحب في أول غرزة. السطر هيكون فيه 23 وحدة. عشان نشتغل السطر التاني بدخل بالإبرة بين الوحدتين واسحب خيط، وارجع أدخل بالإبرة في الحلقة وأعمل حشو، واشتغل في نفس المكان عمود ونص عمود. وانتقل بين الوحدتين واعمل نص عمود وعمود ونص عمود. وأكرر. وكل ما نرتفع هنلاحظ إن بداية السطر بتتحرك في الاتجاه ده.
بعد 14 سطر بنحدد الجانبين ونشتغل السطر ال15. وعند الجنب الأول بافوّت وحدة واشتغل في اللي بعدها. ومن الجنب التاني بافوّت وحدة. يعني السطر ال15 بيكون من 21 وحدة بدل 23. واشتغل سطر من 21 وحدة. واقفل السطر بسحب في أول غرزة وسلسلة، واشتغل سطر بغرزة الحشو في الحلقتين. اشتغلت 3 سطور بغرزة الحشو في الحلقتين.
بقص السوستة أطول من فتحة الشنطة بشوية، ونبدأ خياطة السوستة من الجنب على السطر التاني. ونمشي بالخياطة على خط واحد ومسافات متساوية بين الغرز. وبعد ما بنثبت الجرار بنخيط الطرفين بالشكل ده. اكتبوا لي رأيكم في التصميم وشكرا لمتابعتكم.